حياكم الله. حتى لو كانت درجات الحرارة مرتفعة، اليوم جايب لكم مسابقة مؤلفة من 6 جوائز للحاضرين بأسواق إدلب 2025 وجائزة لكم للمتابعين مثل ما عودناكم، مقدمة من شركة اتصالات سوريا. يلا نبلش سوا. السؤال بيقول: كم مركز موجود بإدلب لشركة اتصالات سوريا؟ شركة اتصالات سوريا يلي موجودة بمدينة إدلب، هي معروفة يعني. شيء 3. في واحد بالجامعة. تمام. واحد بالثورة، واحد سبع بحرات. مزبوط والله مزبوط، ألف مبارك. الله يسلمك. مقدمة من شركة اتصالات سوريا. يا سلام. أهلا وسهلا. اوه رائع، يلا ايه. أهلا وسهلا، شرفت، يعطيك العافية. الله يعافيك. كيف كانت اليوم الأسواق؟ الحلوة كويسة الحمد لله. أسعار جيدة؟ ايه غير جيدة؟ جيد، ايه كويس. طيب بدي أسألك سؤال، إذا بتجاوبي صح بتربح معنا، تمام؟ تفضل. البحر أكبر أم المحيط؟ لا المحيط طبعا. مزبوط، تفضلي جائزة مقدمة اتصالات سوريا. أهلا وسهلا. كيفك؟ يا هلا. كيف الأسواق اليوم؟ ماشي الحال الحمد لله. أجواء جيدة؟ ممتازة. عجبتك الأسعار اليوم؟ غالبا الأسعار حلوة متناول الجميع، والأحلى من الأسعار بحد ذاتها وجود اللمة الطيبة، الناس مبسوطة، وجود الناس، اهتمام الناس. تماما تماما. طيب شو رأيك تشارك معي مسابقة؟ إذا بتجاوب صح بتربح معي. جاهز. يلا نشوف. طيب السنة فيها كم شهر والأسبوع فيه كم يوم؟ السنة فيها 12 شهر. تمام. الأسبوع كم يوم؟ أسبوع 7 أيام. مزبوط، سؤال بسيط. أهلا وسهلا، مبارك، اتصالات سوريا مقدمة. بسألك سؤال، إذا بتجاوب صح بتربح معنا. يلا بتمنى يكون تمام. اللقاء الأول سعيد بيني وبينك. طيب اليوم كم درجة الحرارة؟ اليوم كم درجة الحرارة؟ يمكن تجاوزت 43. هيك رقم دقيق، أنت قربت كثير معنا. 46، 45، 44. 44. ألف مبارك، اتصالات سوريا مقدمة. بدي اسحب صورة ذكرى إلي وإلك من الفيديو. الله يحفظك حبيبي. كيف عم تشوف اليوم الأجواء؟ الأجواء كتير كويسة هون بمنطقة إدلب. أنا والله جيت من لاذقية لهون. جاي من اللاذقية؟ من اللاذقية جاي. اختلفت معك الأجواء ولا كيف؟ كتير. والأجواء كتير كويسة والأسعار كويسة. طيب شو رأيك تشاركي معنا مسابقة؟ ماشي. جاوبي صح تربحي معنا. ما في مشكلة. طيب السؤال بيقول: ما هي عاصمة المملكة العربية السعودية؟ سوريا. عاصمة المملكة العربية السعودية. طيب رح سهل عليك، أعطيك خيارين: الرياض ولا جدة؟ الرياض. مزبوط، ألف مبارك، تربحي معنا من اتصالات سوريا. أهلا وسهلا. وهلا وصلنا للفقرة الأهم يلي هي رح تكون الجائزة من نصيبكم. السؤال بيقول: كم عدد قرى وبلدات محافظة إدلب؟ التعليق الصحيح يلي رح يحصل على أكبر عدد إعجابات رح يحصل على هي الجائزة وتكون من نصيبه. طبعا هي المسابقة برعاية شركة اتصالات سوريا، ومدة المسابقة 48 ساعة فقط. يلا نشوف من نصيب مين رح تكون. السلام عليكم.